وذكر حجاج العراق خبر وفاة الشاعر عبد الله بن رؤبة التميمي الملقب بالعجاج. من كبار شعراء الرجز، ولد في الجاهلية ثم أسلم، لقب بالعجاج لقوله في إحدى أراجيزه: حتى يعج عندها من عجع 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 عجع. يعد العجاج من الشعراء الذين نهل علماء اللغة من شعر كثيرا من لغة العرب. كان لا يهجو أحدا، وقال في ذلك: إن لنا أحلاما تمنعنا من أن نظلم، وأحسابا تمنعنا من أن نظلم، وهل رأيت بانيا إلا وهو على الهدم أقدر منه على البناء.